عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. اليوم راني جيت لكم بفيديو جديد بوصفه دارت بزاف في اليوتيوب. انا تاني قلت لازم نسيي هذه الوصفة، هي دونات الدجاج. هذه دونات تاع الدجاج فيها la sauce بيضاء، ديريها باش حبيتي، بجلبانه، بالزيتون، بالشامبينيون، واش كان عندك. انا كنت حنديرها بالشامبينيون والزيتون. هنايا حكمت الطاجين تاعي، درت فيه البصل، درت زبدة، درت شوية زيت وبصل. هنا درت غير الظهر تاع الدجاج برك باش نبنن برك la sauce، وزيتون والشامبينيون والتوابل. درت فلفل كحل، زنجبيل، جامبو، شوية تاع كركم باش تولي لي شوية la sauce صفراء، وشوية تابل تاع الفرماج، وبديت خليتهم يتقلاو على نار هادية. voilà لهنا كانوا يتقلاو، درت شوية زعتره. كي يتقلى لي يتحمس هذاك البصل مليح، ندير نمرق. voilà هنا كانوا تحمس لي مليح البصل وكامل، بدات نشفت الحالة، مرقت شوية، مرقت بشوية تاع الماء ونقصت لها وخليتها طيب في غرضها. ومن بعد كي طيب لي وكامل ونشوف la sauce خثرت شوية، ندير لها شوية تاع la crème fraîche، crème fraîche. ولا هنايا كنت حكمت نص صدر تاع الدجاج ودرت بصل، نص حبه بصل، والمعدنوس. حكمت في هذا ال hachoir، درت البصل وزوج سنينات تاع توم والدجاج هذاك، وبديت ناشي فيه، نرحي فيه نرحي فيه. ومن بعد زدت حبه تاع البيض وزدت الفرماج. الفرماج استعملي نتيا واش حبيتي. درت مغرف كبيرة من هذا الفرماج وزدت رحيته حتى ولا لي شغل سايح شوية هكا liquide يعني. voilà كيما راكم تشوفوا لهنايا ترحى كامل مليح. جبت اناء حطيت فيه، درت هذاك المعدنوس اللي كنت قطعته، درت شوية تاع خبز يابس مرحي، واحد 3 مغارف هكذاك كبار. درت حبه بطاطا مغليه ومعبزه، عبزتها مليح ودرتها معاه تاني. درت التوابل، فلفل كحل، زنجبيل، توابل اللي كاينين ديريهم. هنا درت التابل تاع الفرماج، كركم، زنجبيل، فلفل كحل، جامبو، شوية تاع كمون، الملح bien sûr، فلفل عكري. normalement هادو هما كامل اللي درتهم. ايوا هنا عصرات تاع قارص، والجامبو bien sûr، ونعبزوهم كامل هادوما الخليط، نخلطوه كامل حتى يتجانسوا هادوك التوابل والخبز، وتولي لنا هذه la pâte شوية على الحشو هذا شوية شد روحو. نجيبو ال moule هدايا، ونبداو نعمرو هكذايا، نديروهم les donuts هادوما، نعمروهم مليح ومن بعد نسقموهم باش ما يجوش معوجين. انا ال moule كان عندي غير هذا تسمى باش ما نبقاش نستنى. درت parce que يندار في ال congélateur، تسمى باش ما نبقاش نستنى فيهم يجمدوا نجبد وكامل. درت هادوما سقمتهم، زدت جبت سنيوه حطيت فيها الورق الزبدة وبديت نشكل les donuts تاوعي. لهنا الحجم كي يعني تقريبا كانوا كيف كيف، عينك ميزانك وصاي سيداتي، سلكي راسك يا مدام. المهم لهنايا، حقيقة تجي quantité، ما تخيلتش بلي نص صدر تاع الدجاج دير لي كامل هذه ال quantité. ومع الاخر ما قليتهمش كامل parce que هذيك السنيوه اللي شفتو هذاك ال moule، وهذه سنيوه وسنيوه واحدة اخرى تاني كانوا فيها حبيبات. لهنا بعد ما جمدوا يجوا ساهلين نحيهم من هذاك ال moule. voilà شوفي كيفاش يجوا سيداتي. هم بعدا ندخلوهم في الفارينه، في البيض وفي la chapelure، ونقليوهم في الزيت. الزيت النهار الاول في المقله نزيد له، ومن بعد كي نجي نحطهم في المقله نقصلو باش هذاك الدجاج يطيب ما يجينيش خضر. voilà لهنا حتى نكمل الحبات الاولين، هذيك هادو الستة هادو الاولين جبدتهم، ما نجبدهمش كامل على ضربه باش ما يذوبوليش، نجبد بالشويه ونبدا نقلي فيهم. voilà كيما راكي تشوفي سيدتي. اليوم جاتني على سيداتي اليوم. نبداو نقلو هكذايا، نديرو لهم شوية زيت من الفوق هكا باش يتقلاو، ونحركوهم نقلبوهم من داك هكا، من داك على الظهر، من داك على الوجه باش يتقلاو لنا مليح. لهنا كي تداو التحميره مليح نحو نديرو papier ونحوهم، خلوهم ينشفوا مليح من الزيت، ومن بعد نقدموهم كيما نحبوا حنايا. انا هنا قدمتهم في درت هكا طبسي، شبحتهم، درت المعدنوس وجبت شوية تاع la sauce، ما حبيتش ندير من الفوق، درت غير شوية هكا في الاطراف، شوية ما دخلتهمش في la sauce، خليتهم هكا. تحبي تدخليهم في la sauce دخليهم في la sauce. المهم بنان بنان بنان، سيوهم مش راح تندموا. بقاو على خير وصحة فطوركم، مع السلامة.